ما اقدر اقول غير بس الله يساعدك. السلام عليكم. حجي اريد افوت اصوركم، يصير؟ تم مقام ابويا. اهلا وسهلا. تم مقام ابويا حجي. اهلا وسهلا. اهلا وسهلا. سوي لي هنا عدنان، سوي لي الحجي وين قاعد. السلام عليكم عمو. هلا هلا هلا. شربنا شاي حجي. ها؟ شربني شاي؟ ايه اشربك شاي. اخبارك؟ شلونك؟ الشريحه. خليه يمك حجي. شربني شاي ولا لا؟ اشربك شاي. الله يعزك. صبوني بعيني. الله يخليك. بعيني. فوت ابويا، فوت فوت. مين انت حجي؟ انا ما العفر. كل العفر على الراس، خوش قال ديز. ترى الحجي اموره تحت الصفر وتعبانه والحالة يرثى لها، قاعد بخرابه، اسف على هاي الكلمة، قاعد الحجي بخرابه واموره تحت الصفر، لا عنده شاب يعيله، هو من ذوي الاحتياجات الخاصة، وهاي البنية كذلك من ذوي الاحتياجات الخاصة، وهاي حاله الحجي. قوم صور لي عدنان. ايش محتاج العالم؟ انا محتاج. يعني اذا ما محتاج عالم على الجقاره، انا محتاج على الجقاره. اذا عالم محتاج على الفلوس، انا محتاج على الفلوس. هاي واحدة عمو، صلي على النبي. يا معود. هاي اثنين، هاي ثلاثة، هاي أربعة. قول غير، قول غير، قول غير. صلي على النبي. قول غير، قول. هاي عمو هذه اني، وكل شهر راح اراجعك. رحم الله. كل شهر راح اراجعك. عمي انا فلوسك انت، هذا جايتك كيس عندي مال الدنيا. صلي على النبي عمو. عمي لا. اللي يريد يجي يساعد الحجي، الحجي عنوانه صناعة ابواب وشباك، قاعد بخرابه، واعيد واكرر اسف على هاي الكلمة، وهاي حالته، والحجي من ذوي الاحتياجات الخاصة، وهاي البنية الله يستر عليها من ذوي الاحتياجات الخاصة، والحالة يرثى لها. اي شخص حاله ميسور، اي شخص حاله ميسور لا يجي وينتقدني، يجي يساعد هاي الناس تعبانة، هاي الناس الامور تعبانة، هاي الناس تستاهل المساعدة. الحجي بس خلطيني، هاي حاله الحجي والباقي يمكم، لا عنده شاب يعيله ولا عنده حد يعيله، وعايش على بركة الله. لله. صب لي شاي حجي. اصب لك، تعالوا اشتري كلكم. اي والله. حجي قاعد هنا يجار؟ لا والله متجاوز. متجاوز؟ اي والله. شلون راح تدبر المعيشة حجي؟ عندك ولاد يشتغلون؟ لا والله عندي هذا معوق. هاي الطفلة معوقه؟ اي والله. اي والله شوف هذا. الله يستر عليها، انت من؟ واو. يابا فوتوا فوتوا. زين عمو انت شلون عايش؟ بس تعال نصور المكان. عايش برحمة الله. ونعم بالله حجي. الله ينطيك ما تعرف انت من وين الله يجيبه، يجيبه ولا تخاف. اذكر الله.